قانون، ما في حد. بالصرماي بدها تفرض. لا مو بالصرماي. كل ما تتذكر انك سوري طلع اجري بهالبلد، ركز بالمعنى لتشغل وضعية الولد. 70% طاقة ببلدي مولدات، سوريا امي الحبيبة مثلي امسيز لمتلد للمتلد، رغم الفلت نحن لسه مربوطين، الدولة relax بس الشعب معبوطين. امبارح اتصلت صرت جاكر بوتين، بالحب بدنا نعمرها ما في مي لنعمل طين، عادي منجيب من الصين منوصي من الامازون، واذا ما في امل بنرسم امل ع كرتون. الدراسة عالشمعة احلى لانه بيعمل بلجكتور، وما في داعي للمكيف انا بكيف عالبلكون. انا بصيف شهر يناير بشتي باغسطس، ما غرقت بحبي حدا بالرغم ما بعرف بختص دارس هاللعبة صح، مع اني ما كنت تدرس، دايما بتشوفني هادي وبداي الله يهدي الانفس. بالحب بدنا نعمرها ولا نحب بعض بالاول، خايف هذا الزمان يصير مثلي اذا تحول. بالحب بدنا نعمرها ولا نحب بعض بالاول، خايف هذا الزمان يصير مثلي إذا تحول. صح اني بمزح بس بالنقاشات جدي، بالاخص لما ناقش رجال بعمر جدي بقلي لساتك شاب من الحياة ما شفت شي، بقلة تنزل تحدي انك مو شايف قدي، وبلش يخرط علي قال كان ينحط الصخر، هو ورفقاته رفعوا اهرامات مصر، وشارك بالحرب العالمية الثانية، رفقاته ماتوا لوحده رفع راية النصر. هو اذا قرر يرجع على البيت بضيع، يمكن يودع لو نسي يشرب مميع، ضغط عنده مثل الدولار لانه دايما طالع، ساكن بطابق السادس كل 5 درجات بريح، هذا كله جزء من هالحياة العايشينها، عم قاتل حتى عيش حاسس حالي جون سينا. صح اني برا البلد بس البلد جوا القلب، مو يعني اذا تغير علينا الجو نسينا. بالحب بدنا نعمرها ولا نحب بعض بالاول، خايف هذا الزمان يصير مثلي اذا تحول. بالحب بدنا نعمرها ولا نحب بعض بالاول، خايف هذا الزمان يصير مثلي إذا تحول. سني على وشي درزي بالنهاية إنسان، 14 سنة حرب الشعب كله تعبان جسديا ونفسيا، ولسه أكبر مشاكلهم أبو عبدو طلق مرته على البث، محمود ترك بيسان. ال social media بتأثر بعقول البشر، ما في التعب على المحتوى، صور شو من كان ونشر، طول ما الناس أخذين قدوة معناتها الكوكب بخطر، محتوى بسبب تلوث وبالصيف ما بينزل مطر. أحكي كل شي بقلبي هال track ما بكفي، لو ما أني خدو عين ناس بصفي ما بصفي، تعلمته مو بصفي مو مدارس لا بغرفة، صح المواهب كتار بس كله بكفي وانا بكفي، كله بكومه وانا بكومه، بكره احلى من اليوم. صح اني مالي مثقف جامع مكتب بألبوم، وراح ضلني عما اطلع لو صل التلفزيون حتى يحكوا شوفوا كيف كان وكيف صار اليوم. بالحب بدنا نعمرها ولا نحب بعض بالاول، خايف هذا الزمان يصير مثلي اذا تحول. بالحب بدنا نعمرها ولا نحب بعض بالاول، خايف هذا الزمان يصير مثلي إذا تحول.